بارك الله فيكم، خاطر انتم توانسة واخواتنا، راهو انتم يديكم انتم الحكاية هكا. خويا ما الولاية الرئاسه. لا لا، نصور في عندنا حاجة في السوق. شرشه بلديه خرجتنا ان شاء الله. حتى الحاكم يقدر لنا. يا خويا انتم وصلتوا الموضوع، اي وش كان الرد نتاعو؟ باش يهبط يعطيك والرد نتاعو يهبط معنا، يقابلنا مسؤول. راهو ما عندناش فين باش نمشوا، راهو نحن بالنسبة لليلة وغدوه ولا الشيء كل ما عندناش وين باش نمشوا. راهو نباتوا من برد، نباتوا بصغارنا ويقراوا اليوم. اليوم بطلوا، ها ما هيك. الحاكم والله ما يهمش، ما خرجوا العباد. حتى حد يسمع ويجاوب، لهذا يسمع يستحلى فينا. صدقني رانا نجروا باولادنا في دينا هكا في حملتنا، واحنا هاربين نجروا، لبشنا حرقوه، الدار حرقوها، سقفوا قاعة. وقتاش هذا؟ هذا صار وقت البارح والبارح. وين؟ وقت البارح في الليل والبارح الصباح وكملوها في الليل. وقت البارح. هربونا من ديارنا يا 14 في الليل، من 7 تاع الليل ل 7 تاع البارح باتين في المعتمدية. لا فقنا. سكاكن واحنا على الحجر والصياح والحرقان. الدار يدخلوا لها اش يعملوا؟ يشدوا الجرايه ويشعلوا فيها النار. نافذ essence ويشعلوا ويحرقوا فيها، واحنا هنا خايفين على صغارنا ولا وليداتنا صغار. انتم منعنا قدام العائلة. 163 دار. 163 عائلة. 163 دار. في الزيتون. تصور انت العائلة الدار المزمره، بيت الدار المزمره فيها ثلاثة وزوز عائلات. يجبدوا في الفلوس. صدقني الدار المزمره فيها عائلتين والله. تو شنو وضعيتكم تو حاليا؟ نحن في الشارع. يرجعونا لديارنا ويحمينا الحاكم. الحاكم يتفرج فينا. يرجعونا لديارنا. يرجعونا لديارنا ويحمينا الحاكم، ما طالبين شيء، يرجعنا الحاكم لديارنا. العباد بيتين في الشعب تحت الصاجة تحت الزيتون. العباد وليداتهم صغيرين بيتين تحت الزيتون صدقني. منعنا اللي منعنا ما نتبش. طلعوكم وشوفوا كيف العباد مفرطة مساكن وصغيراتهم.